أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعد مسلم بولو كنا كار سلام بي أرام سلمبالا le 30 septembre octobre le 30 octobre 2025 bi sodi do aram so yomul kamis e andata nadu do go min na min kitab kanon katimoti bi fana nata kana wolo kram arkano futa kenne mola soto bi inshallah ma solo du jokam sans fois binawo duaron karana fatla sa le misma do de moti albadi mal mo sa sa homba fo de dabo min be sabata ali karim ko kam wol bina duaron karana ali alma karam bi la fati ba'da billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب من شر ما خلق ومن شر غاسق وقبى من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسول الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا وراجبنا ورانا من الصائرين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوزنا ما كان في تلاوة من الشهر والنسيان أو تعرف كلمات معاليها أو تغيير في وتقديم أو تأخير أو إيجاد المشان أو تعبير على خير ما أنزلت أو ريب أو سوي أو تأجيل إن تلاوة أو قصر أو سورة أو جيل لسان أو قول بغير وقف أو لغاية بغير ملك المعيار بغير بيان أو مدي أو تسريد أو مجرد أو يجب أو يرى بغير مكان فاكتبهم منا على التمام والكمال والمهاجر من كل كلها فاغفر لنا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا ربنا فرد من كراه مودعهم ما وضع خلق الإنسان وحولنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تجعل لنا بشر وسكاوة ودلالة بالرجال ونبينا قبل المنايا نور الكفلة والقصوى وأمنا من أيامك والمشوار المنكر والنكير ومن أكل الديدان وبين وجوهنا يوم البعث فاتح رقابنا من النيران ويمن كتابنا وسر حسابنا وسكن مجالنا من السنان وسبت كتابنا على صراط وسنا في وسرنا وارنا جوار سيدنا ونبي صلاة وسلام واكرمنا بالغاك يا ديان استجب لنا بك التوراة والإنجيل وجبل الفرقان وآتنا جميع ما سألناك به في سر ولا وجدنا من فريق الواسع من جودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد سائر الشريعة والقرآن برحمتك يا رب الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات ذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم جعلنا من القرآن واكرمنا بكرام القرآن واكفنا بك القرآن وعافنا من كل بلاء منا وأجعلنا الآخرة من القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وأنا جميع أمة سيدنا محمد في القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في منا الكريم من قبل المنيسان بكامل سبيل ولا سراج نورا وللجنة رفيق وبيننا نسيرا ويا ويل الكرام كلها دليل وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم أهدنا بنا القرآن وآتنا بنا القرآن ونجنا من النيران بكرام القرآن وادخلنا الجنة بسبع القرآن وارفع ذرياتنا بفضل القرآن وكفر عنا سيئاتنا بجاه القرآن يا جل الفضل والإحسان اللهم أرنا بكل آية من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية رسالة وبكل سورة سلام وبكل سورة سلام وبكل إجابة وبكل إجابة سلام وبكل بسم الله نعمة وبكل رضا بفتح وبكل سورة سلام اللهم ارزقنا بالدار صلواتهم وبالباء بركة وبالتاء توبة وبساء ثوابا
وبالجيل جمال بداية مدى بالكاك كلانا بجانب ما بجانب جكا وبراية مدى بجانب البدا بشين سنة بشين سفا وبسال جنيكا بداية بيا وبتاية تعالى بجاية فرا بداية الوان بالكاين كنا بالفاية فرا بالكاف بالكاف كفاتا وبالله بالفا بالميم وجد بنون النورا وبالله وشرا بداية دانا وبالله من الفرقا بالله يشرا وصلى الله سيدنا محمد وعليه تعالى أجمعين اللهم بارك سلام ما قرانا وما ترانا ولا سيدنا محمد عليه السلام وإلى رواية سيدنا الله والمجمعين وإلى رواية من الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى رواية آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وشركائنا وأساتذتنا ومشايخنا كافة وإلى رواية من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات أجمعين اللهم وإلى جميع أصحاب الكرام من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نزل دين وأكرم كجل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر من نزل دين وأكرم كجل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر من نزل دين وأكرم كجل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب الدنيا وقنا عذاب الآخرة اللهم أدخلنا في هذه الأرماء الذين أرموا الله عليهم من النبيين والشريكين والشهداء والصالحين وأسأل أولئك رفيق إنك على كل شيء قدير ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا أصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا مقاما ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم استرنا فوق الأرض واسترنا تحت الأرض واسترنا يوم الأرض يا رحمن اللهم استرنا فوق الأرض واسترنا تحت الأرض واسترنا يوم الأرض يا رحمن اللهم استرنا فوق الأرض واسترنا تحت الأرض واسترنا يوم الأرض يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين المال بالإجابة المال فاجر مسلم دوبيرا مومو هاجو هاجو مسلم دوبيرا من اللهم رسالة على البلاد ولا بين هاجو تيجي تقول قرآن ما تجا قرآن ما لم سورة دائما نقول ما كان يسول الخواتم ما كان يكيل أبكر شوف لا فكوا ولا فعل ما لم يجي سما كانوا بركر كلين بركر بينو سبحان كانوا سالنا بافر أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته